يا ويلو الواقف بالدرب. خبرني بعيشك مبسوط، جنازة كبيرة الميت كلب. مش مزبوط تحكي هيك بعرس الديمقراطية. رح احكي اكتر ما عليك وحملني المسؤولية. يعني انت معترفة انه الشغلة جدية وانه بمزرعة ستان عنا ديمقراطية. كيف بشرح لك هالاحساس؟ الشغلة صعبة اوصفها، منكذب كذبة على الناس منرجع نحن نصدقها. الواحد بأموره بيحتار معكم كيف بيتصرف. مددنا للمجلس صار الشعب علينا يتأفف، عملنا هالانتخابات قالوا العيبة بالقانون، لو ما عملناها أشرف. والأضرب هاللوايح كيف تركبت معهم، كيف هيدي أم الفضايح. اللي منعرف إنه حرامي هون ضده وهون مع اللي عامل لي حاله نظيف. اللي محيرني بس منين بيجيبوا هالمصاري. بيترشح واحد بالدين ولما بيعمل نايب بيفتح مركز تجاري. عم فكر اترك عطول المسؤولية وقصاصة، خلي السياسة الغيري وروح واعمل رقاصة. أفكارك مش بطالة، شغلة ما بتخطر على البال. عم فكر بطل والي وروح واعمل لي طبال. قومي فرجينا لنشوف، يمكن لازم لك تمرين. عم بتمرن صار لي شهور، إب وتموز وتشرين. طيب حطي موسيقى واوعى حدا يسمعنا. ويسمعونا شو فيها اصلا، شو الهن معنا.